بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذه الحلقة سنقدم لكم كيفية تركيب موتور مكنسة برميلي. مكنسة زي ما احنا شايفينها برميلية اهي، اللي هي بنقول عليها مكنسة برميل. احنا فكينا المكنسة زي ما احنا شايفين كده، فكينا وهنحط الموتور، هنركب موتور. نحط الموتور في الكهرباء، التوصيلة بتاعته بتاع الكهرباء من هنا، والطرف التاني نحط الموتور في وضعه كده. عندنا هنا في كاوتشتين ليهم مكانهم بيتحطوا فيها، اللي هو الجزء ده كاوتش اليمادي. الموتور يتحط بالوضع ده كده، الكاوتشة اليمة التانية اللي هو بيثبت عليها الموتور، ودي الكاوتشة دي نحطها فوق مكانها، ونجيب الغطا بتاعه، الغطا وضعه كده، نضع الغطا بالطريقة دي كده، نجيب المسامير نقفل، نيجي نشوف في جزء تحت هنا المسامير بتركب فيها، الجزء ده المسمار نثبته على المسمار بتاعه علشان يبقى ايه التربيط صح. نثبت على الجزء التحتاني الاول، نثبت دي، ننزل بالمسامير ونربط كده. مسمار مش ثابت نثبته ونربط كده، دي كده، ونثبت على فتحة المسمار كده، ونربط المسمار التاني المسمار التالت، المسمار الرابع. دي مكنسة برميلي زي المكنسات التانية، ده نظام برميل بس متوسطة في الحجم. كده احنا قفلنا المسامير. هنقلب كده نشوف وضع المكنسة، ليها مقبض هنا اهو، والمقبض التاني هنا اهو نثبته فيها بالطريقة دي. نتأكد انها ماسكة جامدة كده زي ما احنا شايفين. هنا زي ما احنا شفنا كده قفلنا، نتأكد ان المكنسة ماسكة ثابتة جامد. بعد ما قفلنا الجزء ده كده من الجزء ده، نتأكد انها ايه زي ما احنا شايفين ماسكة جامد علشان ما تسقطش مننا تحت. دي المكنسة دي نوعها نيوماتيك انترناشونال، يعني ممكن تكون ياباني من النوع اللي هو ايه نظيف. هنا مفتاح التوصيل بتاعها، يوصل نشغل ويفصل.
والكابل بتاعها هو. نيجي بعد ما قفلنا وخلصنا كده وثبتنا كل حاجة فيها، نتكل على الله ونقوم ايه موصلين كهرباء زي ما احنا هنوصل كده الكابل بتاع الكهرباء. بسم الله الرحمن الرحيم. بنوصل من المفتاح كده، صوتها حلو اهو وشغالة ومية مية. بسم الله ما شاء الله. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما ننساش الاشتراك بالقناة واللايك وتفعيل الجرس حتى يصلكم كل ما هو جديد.